بعد اول ربع ساعه المنتخب مصر قدام زيمبابوي واظهرنا العين الحمراء، والشعب المصري كله حس ان خلاص منتخب مصر هيعدي بالمباراه دي بسهوله. اوعى تكون يالا الشياكه اللي انا فيها دي مفكراك ان انا ابن ناس، لا ده انا سيء. ولكن طبعا يا صديقي انت عارف اللي بيحصل بعد كده مع اول تهديد حقيقي لمنتخب زيمبابوي على منتخب مصر، بيحرزوا الهدف الاولاني. عيل في ابتدائي نفخ خش على 38. ولكن بعد اللي شفته في اول ربع ساعه قلت عادي منتخب مصر هيقدر يرجع بالتعادل ويكسب كمان، وممكن يكسب سكور كمان، ولكن احنا اساتذه ان احنا نضيع ثقتنا في نفسنا. لوش في حاجه فعلا. بعد ما منتخب زيمبابوي بعد اول ربع ساعه، مش هقول لك منتخب متوسط، منتخب اقل من الضعيف، وكنا قادرين نكسب سكور في الشوط الاولاني، منتخب مصر مش قادر يمسك كوره ولا قادر يعمل هجمه، وارتباك غريب من اللعيبه، حتى محمد صلاح نجمنا المحترف مش قادر يتمالك اعصابه. زي ما انت كنت ماشي كويس معاه في القافيه، الحته اللي هي بتاعت وانت رايح كنت انا نمت كانت كويسه قوي. واللي زاد التين بله تغيير الكابتن حسام حسن، بينزل مصطفى محمد بدلا من امام عاشور. طب ما عندك حمدي فتحي من اول ماتش لغايه اخره ما شفناهوش لمس كوره اصلا، وانت مش محتاج لاعب مدافع في الوقت ده.